أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، أي إلى الطريقة التي هي أصوب. وقيل الكلمة التي هي أعدل وهي شهادة أن لا إله الكلمة التي هي أعدل وهي شهادة أن لا إله إلا الله. ويبشر يعني القرآن المؤمنين الذين يعملون الصالحات بأن لهم أجرا كبيرا وهو الجنة، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما وهو النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. هذه الآية العظيمة الكريمة جاءت في مدح هذا الكتاب العزيز الذي مدحه الله عز وجل في آيات كثيرة من كتابه، ووصفه بالعزيز الذي لا مثيل له، ونفى عنه الباطل أن يتطرق إليه من أي جهة كانت، فقال جل في علاه: وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ووصفه بالبرهان الساطع والنور المبين، فقال جل في علاه: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. ووصفه بإظهار الحق وبيانه، ومدح من أخذ به واتبعه بأنه مهدي إلى صراط مستقيم، فقال سبحانه: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير، قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. وأخبر عنه جل في علاه أنه فصله على علم لهداية ورحمة المؤمنين، فقال جل وعلا:
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. وأمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يتبعه، ففيه البصائر وفيه الهدى وفيه الرحمة، وأمر بالإنصات عند سماعه، ووعد من استمعه استماع قبول وإيمان بالرحمة السابغة، فقال تعالى: وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وأخبر أن في اتباعه خروجا من الخلاف وهداية من الضلال، فقال جل في علاه: وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وأخبر أن فيه البيان لكل ما يحتاجه العباد، وأنه مشتمل على البشارة لمن سلم به وآمن، فقال سبحانه: ويوم نبعث من كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وبين أن من أعرض عنه ولم يهتدي بهداه أنه يوم القيامة موزور وحمله على ظهره موقور، فقال تعالى: كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. وامتدح أهل العلم بيقينهم أنه الحق من ربهم وأنه يهدي إلى الصراط القويم، فقال سبحانه: ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. ووصفه بالبركة التامة لمن تدبر آياته، ومدح من كان كذلك بأنهم أصحاب العقول الوافية والأذهان الصافية، فقال تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وأخبر أنه فصله بالفصيح العربي من آياته، وأنه مشتمل على البشارة والنذارة في محكماته، وذم من أعرض عنه ولم يستمع له سماع قبول وهداية، فقال تعالى: حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وصفه بالروح والنور الذي يصطفي بالهدى إليه الخواص من عباده، فقال تعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. ورفع شانه وأعلى مكانه في اللوح المحفوظ، فقال سبحانه: إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. وقال سبحانه: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وقال سبحانه: بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. وهدى به الثقلين الإنس والجن، وأثنى على إخواننا من الجن المستمعين له المؤمنين به بصدق ما وصفوه وبحسن ما نعتوه، فقال تعالى: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وقال تعالى في آية أخرى في شأن الجن: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ويسره وسهله لمن أقبل عليه وادكر به، فقال جل في علاه: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وأثنى على من يدعو إلى التمسك به والاستقامة عليه بأنه مصلح لا يضيع الله أجره، فقال تعالى: والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. وخصه الله الكريم بحفظه دون ما سبق من كتبه، فقال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ووصف القلوب المعرضة عن تدبره وفهم معانيه والاتعاظ به بوضع الأقفال الغليظة عليها، فقال تعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. ومهما قلنا فلن نفي لهذا الكتاب العظيم قدره، لكنها إشارات يسيرة واستدلالات قصيرة، فعلى العبد أن يكون له ورد من هذا القرآن، ورد يومي من هذا القرآن العظيم، يخلو بنفسه ويترنم بآيات ربه، فليس شيء أعظم بركة وأرفع درجة من أن يخلو المسلم بكتاب ربه، ففيه انشراح صدره وأنس قلبه وصلاح أمره، فهو مأرز الإيمان وبحبوحته وبستان العلم وجنته وميدان الحق وساحته ومرتكز الإسلام وقاعدته. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. القرآن المجيد حبل وثيق عروته، ومعقل منيع ذروته، وبرهان دامغ حجته، ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. أبهر الحكماء وتحدى الله به الفصحاء البلغاء، وأفحم الخطباء وحير الشعراء وأدهش الأذكياء. متانة بنيان وإشراقة بيان وقوة برهان وظهور سلطان، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. في تلاوته الدرجات، وفي اتباعه النجاة، وفي مطالعته البركات، وفي تدبره الخيرات، وكل حرف منه بعشر حسنات، مع حسن نظام وروعة إحكام وشمول أحكام ودقة وانسجام. ولقد جئناكم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. القرآن العزيز عز تليد لمن تولاه، وسلم رفيع لمن ارتقاه، وهدى مبين لمن استهداه. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. القرآن الكريم كتاب الله الدال عليه، وطريقه الموصلة إليه، ونوره المبين الذي أشرقت له الظلمات، ورحمته المهداة التي بها صلاح جميع المخلوقات. ألف لام راء، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. ألا وإن أهم وصف بل وأدق وصف للقرآن العظيم ما نحن فيه من هذه الآية الكريمة العظيمة: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. فإن الله فخم أمره وأكد شأنه، فجاءت الآية مؤكدة إن هذا القرآن، ومفخمة بالإشارة مع العبارة، يعني هذا والقرآن، كل هذا للتفخيم والتعظيم. وبعد ذلك قال
الله إن هذا القرآن يهدي، فهذا الوصف العظيم له الهداية، فهو يهدي للتي هي أقوم، وهي الطريقة الأسد والطريقة الأعدل والأقوم والأصوب. فالتي هنا نعت لموصوف محذوف قدره بعضهم بالحالة أو الملة، وأيما قدرت من تقدير فلن تجد مع الإثبات ما يدل عليه الحذف من البلاغة، فيذهب الخيال كل مذهب في شأن ذلك المحذوف. يعني الله عز وجل قال إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، يهدي حذف هذا التي هو وصف لموصوف محذوف، وحذف للبلاغة حتى يذهب خيال القارئ والتالئ إلى الخيال الواسع في عظمة هذا القرآن وخيره ونفعه وبركته. يهدي للتي هي أقوم. وقوله يهدي يعني يهدي كل الناس، بل يهدي الثقلين الجن والإنس. ولقد أحسن إخواننا كما مر معنا قبل قليل من أخواننا الجن حين قالوا فيما حكى الله عز وجل عنهم يهدي إلى الرشد، فقال الله عز وجل قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. فوصفوه هذا الوصف العظيم، وأثنى الله عز وجل على وصفهم وذكره في كتابه ثناء على قولهم. وهذه الهداية التي ذكرها الله عز وجل في كتابه ذكرها كثيرا في وصف هذا الكتاب العزيز، كما في أول سورة البقرة ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال تعالى ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. وقال تعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، كما في آيتنا التي نحن فيها ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وهداية القرآن جامعة للمصالح العاجلة والآجلة، محققة لمنافع الدنيا والآخرة. وما ترك القرآن العظيم شيئا من أمور الدنيا والآخرة إلا وهدى المسلم إلى الحق والصواب فيه. قال تعالى قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. وقال تعالى ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. ومما يجدر التنبيه عليه أن وصف القرآن بالهداية لم يحدد في مجال معين ولا زمان معين ولا قيد معين، ليدل على أنه هدى في كل شيء، وأن من اهتدى بالقرآن فإنه يهدى للأصوب والأقوم والأحسن والأفضل في كل شيء. قال الزجاج والكلبي والفراء ومن علماء اللغة يهدي للتي أقوم، يعني الحال التي هي أقوم الحالات. ولقد هدى الله تعالى بالقرآن بشرا كثيرا قديما وحديثا، حتى ادعت قريش أن محمدا صلى الله عليه وسلم يسحر الناس بكلامه، فلم تزل تحذر كل وافد إلى مكة من أن يسمع من محمد صلى الله عليه وسلم القرآن. وتواصوا
على اللغو فيه والتحذير من سماعه، كما قال الله تعالى حاكيا عنهم: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. وكما حصل مع الطفيل بن عمرو الدوسي، قال الحافظ بن كثير رحمه الله في ذكر قصته، وقد ذكر محمد بن إسحاق رحمه الله بعد إبطال الصحيفة قصصا كثيرة تتضمن نصب عداوة قريش لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وتنفير أحياء العرب والقادمين إلى مكة لحج أو عمرة أو غير ذلك منه، وإظهار الله المعجزات على يديه دلالة على صدقه فيما جاءهم به من البينات والهدى، وتكذيبا لهم فيما يرمونه من البغي والعدوان والمكر والخداع، ويرمونه من الجنون والسحر والكهانة والتقول على الله، والله غالب على أمره. فذكر قصة الطفيل بن عمرو الدوسي مرسلة، وكان سيدا مطاعا شريفا في دوس، وكان قد قدم مكة فاجتمع به أشراف قريش وحذروه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونهوه أن يجتمع به أو أن يسمع كلامه. قال: فوالله ما زالوا بي حتى أجمعت أن لا أسمع منه شيئا ولا أكلمه، حتى حشوت أذني حين غدوت إلى المسجد كرسفا، يعني قطن، فرقا من أن يبلغني شيء من قوله وأنا لا أريد أن أسمعه. قال: فغدوت إلى المسجد فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي عند الكعبة. قال: فقمت منه قريبا فأبى الله إلا أن يسمعني بعض قوله. قال: فسمعت كلاما حسنا. قال: فقلت في نفسي: وثكل أمياه، والله إني لرجل لبيب شاعر، ما يخفى علي الحسن من القبيح، فما يمنعني أن أسمع من هذا الرجل ما يقول، فإن كان الذي يأتي به حسنا قبلته، وإن كان قبيحا تركته. قال: فمكثت حتى انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيته، فاتبعته حتى إذا دخل بيته دخلت عليه فقلت: يا محمد، إن قومك قالوا لي كذا وكذا الذي قالوا. قال: فوالله ما برحوا بي يخوفونني أمرك حتى سددت أذني بكرسف لئلا أسمع قولك، ثم أبى الله إلا أن يسمعني قولك، فسمعت قولا حسنا فاعرض علي أمرك. قال: فعرض علي رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام وتلا علي القرآن، فلا والله ما سمعت قولا قط أحسن منه ولا أمرا أعدل منه. قال: فأسلمت وشهدت شهادة الحق. وهكذا إذا سمع الناس القرآن وما فيه من الآيات وكانت قلوبهم مقبلة إلى الله صادقة في البحث عن الحق، فإنها تستجيب لأمر الله ويكون هداية لهم هذا القرآن العظيم. ولذلك قال كثير ممن اعتنى بدعوة غير المسلمين إلى الإسلام، قال: إن أعظم ما يدخل الناس في الإسلام هو أن يقرأوا ترجمة لتفسير القرآن وما فيه من الآيات، فإن هذا له عمل عظيم عجيب في دخول الناس في دين الله أفواجا، حتى دعا بعضهم إلى نشر التداعي إلى نشر هذه الترجمات لتفسير القرآن حتى يكون بترجمة موثوقة صحيحة وتنشر، فيكون هذا بإذن الله سببا لدخول كثير من العقول التائهة التي تبحث عن الحق، فتجده في هذا الكتاب العزيز وفي هذا الدين القويم وفي هذه الرسالة العظيمة الخاتمة التي أرسل الله عز وجل بها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ولقد أحسن العلامة الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله
حين قال في رسالته القواعد الحسان في تفسير القرآن، فقال رحمه الله: القاعدة 59، قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. قال: ما أعظم هذه القاعدة، فهي الأصل العظيم الذي نص الله عليه نصا صريحا وعمم ذلك ولم يقيده بحالة من الأحوال، فكل حال هي أقوم في العقائد والأخلاق والأعمال والسياسات الكبار والصغار والصناعات والأعمال الدينية والدنيوية، فإن القرآن يهدي إليها ويرشد إليها ويأمر بها ويحث عليها. ومعنى أقوم أي أكمل وأصلح وأعظم قياما وصلاحا. فأما العقائد فإن عقائد القرآن هي العقائد النافعة التي فيها صلاح القلوب وغذاؤها وكمالها، فإنها تملأ القلوب محبة لله وتعظيما له وألوهية وإنابة. وهذا المعنى هو الذي أوجد الله الخلق لأجله، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأما أخلاقه التي يدعو إليها فإنه يدعو إلى التحلي بكل خلق جميل من الصبر والحلم والعفو وحسن الخلق والأدب وجميع مكارم الأخلاق. حتى قالت عائشة رضي الله عنها لما سئلت عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: كان خلقه القرآن. يعني يتمثل القرآن في كل ما يأمره ربه عز وجل، ومنها الأخلاق العظيمة. ولقد أثنى ربنا تبارك وتعالى على نبيه وامتدحه بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم، ويحث عليها. وأما أخلاقه التي يدعو إليها فإنه يدعو إلى التحلي بكل خلق جميل من الصبر والحلم والعفو وحسن الخلق والأدب وجميع مكارم الأخلاق، ويحث عليها بكل طريق ويرشد إليها بكل وسيلة. وأما الأعمال الدينية التي يهدي إليها فهي أحسن الأعمال التي فيها القيام بحقوق الله وحقوق العباد. وأما السياسات الدينية والدنيوية فهو يرشد إلى سلوك الطرق النافعة في تحصيل المصالح الكلية وفي دفع المفاسد، ويأمر بالتشاور على ما لم تتضح مصلحته، والعمل بما تقتضيه المصلحة في كل وقت بما يناسب ذلك الوقت والحال. حتى في سياسة العبد مع أولاده وأهله وخادمه وأصحابه ومعامليه، فلا يمكن أنه وجد ويوجد حالة يتفق العقلاء أنها أقوم من غيرها وأصلح إلا القرآن يرشد إليها نصا أو ظاهرا أو دخولا تحت قاعدة من قواعده الكلية. وتفصيل هذه القاعدة لا يمكن استيفاؤها، وبالجملة فالتفاصيل الواردة في القرآن وفي السنة من الأوامر والنواهي والإخبارات كلها تفصيل لهذا الأصل المحيط. وبهذا وغيره يتبين لك أنه لا يمكن أن يرد علم صحيح أو معنى نافع أو طريق صلاح ينافي القرآن، والله تعالى ولي الإحسان. انتهى كلامه رحمه الله. فهذه الآية الكريمة العظيمة: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، قد دلت على أن في القرآن سعادة الدارين، سعادة الدنيا والآخرة. أما سعادة الدنيا فإنها في الحياة الأقوم، فمن أخذ بالقرآن وعمل به وتمثل به كانت حياته أقوم وأفضل وأحسن. وهذا كما هو معلوم من لغة العرب أفعل التفضيل، يعني يفضل غيره ويتميز عن غيره في كل أحواله، فهو قد أخذ بالأفضل في كل حال. ثم إذا انتهى من حياته الدنيا
وغادر إلى الآخرة فإن له البشارة من ربه عز وجل، كما في آخر هذه الآية: ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، أن لهم أجرا كبيرا. وقال جل وعلا في آية أخرى في أول سورة الكهف: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. فهو مبشر. ففي هذه الآية الكريمة فيها البشارة العظيمة من الله عز وجل لمن أخذ بالقرآن وعمل بالقرآن واهتدى بالقرآن أنه يحيا الحياة السعيدة، وإذا مات وانتقل إلى الآخرة فإن له البشارة من ربه عز وجل. فنسأل الله أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. وقال تعالى بعدها: وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. فمن لم يأخذ بالقرآن ولم يهتدي بالقرآن وأعرض عن القرآن فإنه في الضلال والغواية، في الضلالة والغواية، ولم يؤمن الإيمان الصحيح، فأعرض عن الله وأعرض عن كتابه، فتوعده الله عز وجل بالعذاب الشديد والعذاب الأليم. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.